صباح الخير حبابات ديالي، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم دابا راني ساليت، ديت بنتي la crèche. دابا غنمشي نضرب دوره في السوق، ضروري من السوق الاسبوعي، شي حاجة اللي غزاله. السوق ديال مونتيبيلو احسن سوق كنظن هنايا. غنمشي انا وبنتي الصغيره، هي اللي بقينا حنا انا وياها بوحدنا. كلشي اللي في الخدمة في الخدمه، ولا في المدرسة في المدرسه، بقيت غير انا وياها. alors غادي نمشيو نضربو دويره، نفطرو. كما كتشوفوا هنايا، وحنا درنا الدويره ديالنا بالخف وجلسنا فطرنا انا وياها، استمتعنا بهذا الجو الرائع. كتشوفوا المدينة شحال غزاله، الجو كان زوين بزاف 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 صراحه. ورجعنا للدار هنايا، فانا بدلت حوايجي، جبت بنتي معايا من المدرسه، من l'asilo. صافي، الى العمل، خاصني نوجد الغدا. اليوم ما جبتش معايا الحوت، normalement كنجيب معايا الحوت، ولكن هاد المرة ما جبتوش، ما كانش عندي الوقت صراحة باش ندوز لتما، بما انني مشيت خلصت l'assurance وداكشي تعطلت. صافي، انا جيت باش ندير الدجاج، غادي ندير الدجاج في الفران كما كتشوفوا. فانايا عندي الدجاج déjà انا غاسلاه ودايره فيه غسلاه بالحامض ودايره فيه شوية سكينجبير، حيدت ليه الجلدة كامله. صافي، غادي ندير وجد واحد الشرموله عادية فيها الثومه، شوية الخرقوم، شوية ديال البصار، الربيع، قزبر والمعدنوس وهذاك الحامض مصير، ودرت شوية تاع الحامض الاخر العادي. غادي نطحن كلشي وغادي ندير واحد هداك les épices اللي كيديروهم في الدجاج واللحم اللي كيكون arrosto. كما شفتوا، الدجاجة ديالتي ها هي، فهي من البارح دايراها في الحامض وفي سميتو، محيده لها الجلدة كما قلت لكم، كنخلي لها الجناوح اللي فيهم الجلده، كيعجبني فيهم صراحه. هنايا خديتها وشرملتها مزيان. هي normalement كان خاصني نشرملها البارح، ولكن ما انا ما كانش عندي الوقت. صافي، خليتها حتى اليوم، ولكن كانت هي في الحامض وفي سميتو، في سكينجبير، فعطاها البنه كما كتشوفوا. راني شرملتها بحال هكذا وخليتها à part. غندوز دابا باش نقطع الخضره. الخضرة غادي ندير بطاطا وغندير الفلافل، هاد الانواع هادو ديال الفلفلات ثلاثه، سميتو الحمراء والخضراء والصفراء، وغندير بطاطا. فهنايا غادي نقطعهم دواور، نتوما تقطعوهم كيما بغيتو، تقدروا ديروهم طول ولا تقدروا ديروهم هكايا دوائر. كيعجبني الديكور ديالهم هكا، كيجي بحال وريدات. صافي، غنبدا نقطع كل واحد ونحطهم في à part، المنظر ديالهم كيجي زوين، خاصة فاش نكونوا نشقاو، نكونوا كنتمتعوا. حنا كنشقاو حنا كنتمتعوا، ما كناش نتمتعوا بلا ما نشقاو. ها الا كطالع لكم الدم بلا ما طيبوا، هكا ترتاحوا احسن. والله بعض المرات كتكون عندك ناشطة وعاجبك الحال، بعض المرات كتكون ما فيك ما طيب الصراحه. بحال داك النهار امتى والبارح، انا ما كان فيا ما يطيب، درت لهم كوكوط ديال العدس، كان عندي اللحم تاع الراس، درت لهم كوكوط ديال العدس. والله العظيم لا تشكيت، تغداو منا تعشاو منا. صافي، كما كتشوفوا، فانا غادي ناخذ البصله حتى هي غنديرها دوائر، ونقي البطاطا حتى هي ونقطعها حتى هي دوائر. كما كتشوفوا هنايا، فخديت الطاولة غادي ندخلها للفران. فانا كنستعمل هاد الطاولة اللي كتكون كبيرة بالنسبة بحال هكا فاش كندير هكا الدجاج ولا شي حاجة ولا الحوت، كنفضل نستعمل هذه ديال ال inox حسن. هنايا غادي نفرش البصله هي الاولى، من بعد غادي نفرش بطاطا. حتى هي قطعتها دوائر كما قلت لكم، ونزيد فيها هذاك العطريه اللي بقات ليا ديال هذاك الشرموله اللي درت للدجاج، غادي نزيدها نحطها تما في بطاطا كما كتشوفوا صافي، وغادي نفرشها لتحت. انا غنزيد واحد شوية ديال هاد العطريه هذه ديال الروستو اللي كتباع déjà جاهزة. بالنسبة للدجاج نسيت ما قلت لكمش بان انا قسمته من ظهره من ال colonne vertébrale مسكين، قطعته من ظهره باش نخليه بحال كيتشوى مزيان، غيجي زوين، وغنديروه الفوق باش كيتشوى مزيان، ما نديروش لداخل مع الخضرة. كما كتشوفوا انا قطعته من ظهره غيجي بحال هكا على وجهه، باش دوك الفخيضات ديالو داكشي كيطيبوا مزيان وكيتحمروا. غادي تشوفوا في الاخر كيفاش كيجي، فهو كيجي رائع جدا. صافي، وحطيت الفلفله ديالي وداكشي اللي بغيت، المهم المتوفر عندكم تقدروا تحطوه. فهو دائما الدجاج فران كيجي صراحة زوين. داكشي ديال العطريه اللي بقى غنزيدو نخلطو مع الماء، وغادي نديرو في هاد نديرو comme sauce باش يطيب فيه بطاطا ويطيب فيه الخضرة اللي عندنا. صافي، هذه الصينية ديالتي، الطاوه ديالتي غندخل ان شاء الله الفران. الفران انا درتو على 250 درجه. الوقت ما نكذبش عليكم شحال الوقت، تقريبا تقدر تكون شي 45 دقيقة واقيلا اللي خليته. درت الفران شعلته فوق ولتحت صافي، وخليته نسيتو صراحة. وزدت من بعد زدت واحد الكويس ديال الماء بحال شفتو بحال بغا ينشف وصافي. وانا نديرو انا غنوريكم بعض المشتريات. خديت شي حاجة هاد المرة الكوزينة نيت، بما ان عندي الطبلة ديال الزاج وفيها الزجاجة الفوقانيه والزجاجه التحتانيه، لانهم جوج زجاجات طوالين باش كطوال الطبلة. فبنتي فاش كتكفح شي حاجة ولا في داك الفرتيت ديال الخبز سميتو كيبقى ليا ما بين الجناب كيهبط للطبله الاخرى. فانا خديت داك ال nappe ال gris اللي شفتوه ديال البلاستيك، وعاود خديت هذا ال nappe هذا اللي انا normalement ما كيعجبونيش les nappes ديال البلاستيك صراحة، ما عنديش معاهم، ولكن انا خديته على ود بنتي. وخديت هذا ال nappe هذا ديال التوب gris، وخديت هادو كذلك. خديت غير 4، ما لقيتهمش كاملين، ما لقيتش 6 هادو. فهما تاهما زوينين، كيجيو pour décoration زوينين، تيجيو تحت يعني فاش كتديري كتبريباري الطبلة، هما كيجيو زوينين صراحة. خديتهم هكايا بهاد اللون هذا argentato. انا كذلك خديت هاد جوج طابيات زوينة، غنوريهم لكم. هادي شوفوا كيف دايرة، بتفتح لي النفس خلاوها مصريين زوينة، عرفتي ال couleur ديالها فن. وخديت هادي كذلك كتجي قدام lavandino قدام لافابو، فيها هاد ال design ديالها ديال الكوزينة نيت، صراحة غزاله عجباتني. وانا غادي نوض نجمع هاد الروينه هادي ونقاد الدنيا، دائما الروينه نجمعها ونمسح الدنيا ونقاد سميتو الكوزينة باش ناخذ شي حاجة ارتحت انا. وهنا نجربو nappe نشوفو كيفاش جا. صراحة جا زوين، ال couleur ديالو تا هو زويون، هكا بحال ال gris، كما كيقولوا الطاليان tortora، couleur زوين صراحة، جا زوين كبير ال nappe، يعني الا حليت الطبلة يجي هو هذاك. صافي انا سيستيماتو باش نوريكم كيفاش جا الديكور ديالها. صراحة جا زويون، الطابيه هي جاتو غزاله بزاف. عرفتي تصوروا بانني خديتهم ب2 اورو، طابيات رخاصين. هنا هاد القليب كان عندي، كان فيه هذا الرف هذا التحتاني، الفوقاني كان ما كانش عنده. انا نعاود زدت هاد ال contreplaqué، هاد الخشبة هادي الفوق، ودرت فيها des décorations. صراحة جات زوينه. بالنسبة للخوامي، فانا خديت هاد الخوامي هادو اللي فيهم هاد ال motif هذا بال gris بحال اللون ديال الكوزينه، زوينين. ها انا غلطت في الخوامي، خديت وحده شفافة وحده لا، ولكن ماشي مشكل، جاو زوينين. نفس هما نفس الديكور، عا وحده شفافة وحده ثوب عادي، ولكن جاو صراحة زوينين بجوجهم، عجبوني، جاو عطوني مع اللون ديال الكوزينة وعطاو واحد المنظر زوين وفتحوا لي حتى اللون ديال الكوزينه. انا هاد الحوت، الدجاج ديالنا، قلت الحوت، الدجاج ديالنا راه كيطيب، انا بالي مع الحوت، عرفت علاش. شفتو كيف جات الطابيه؟ جات زوينة بزاف صراحه. هذه هي الطبله. خلينا نفوت، هذه بنتي راه كتشطح كالعاده. اش غندير دابا؟ صافي ساليت، نقيت الدنيا، شطبت، جففت، كملت طيبت الغديوه ديالي. دابا غادي ناخذ انايا واحد القسط من الراحه. خدمت الماكينه، غادي دابا ندير واحد التيزانه ونجلس عليها انا وبنياتي ونشوف اشنو غادي ندير ديك الساعه. واحد الحاجة لا لاحظتها بعدا، كنت غنموت على راسي بالضحك، لابسه جوج صابويات، واحد لابسه صفر وواحد لابسه خضر. وياك كما تشوفوا الغزالات ديالي، فانا جيت من خرج، مشيت للسوق، خديت بنتي، جبتها، شقيت، جمعت الدنيا، قديت هادشي اللي خديت وريته لكم معايا، وخديت قسط من الراحة ضروري. مامي مامي. oui مامي، farfalla. No. فراشه، hippopotamo. كما قلت لكم ضروري تاخذوا واحد القسط ديال الراحة ديالكم فاش تقادوا الدنيا وتصيبوها كتعجبكم، تاخذوا ديروا واحد تيزانه ولا اتاي ولا شي حاجة على ما يوصل الغدا، الا غادي يكون الجوع. فانا باقي ما تغديتش، لا انا جاني الجوع، alors قلت ناخذ شي طريف ديال الكيك ودرت واحد التيزانه بالحامض زوينة بزاف، ماشي اللي تكون فيها. قلت لكم ضروري من هذيك ربع ساعة ولا نص ساعة ولا المهم واحد الامور كتعطيوها لراسكم. كما دابا انا درت راه وجي يهضروا معايا البنات، كانت عندكم شي حاجة تقراوها بحال هاد الورقة ديال المدرسة ديال l'asilo ديال بنتي، ف هذه autocertificazione ديال الواحد اذا كان مريض، بحال كانت مريضه ولا شي حاجة ومشيت، فانا كنتعاهد على راسي بانه غادي نديها عند الطبيب، ولا قال لي دير test ديال الفيروس ولا شي حاجه، يعني نتعاهد على راسي ان البنت راه ما فيهاش الفيروس، ونعمر هاد الورقة نديها لهم. صافي. وهنايا كما قلت لكم خديت هاد ال livretto هذا زوين صراحة بزاف بالنسبة للولاد الصغار، راه خديتو من السوق، كاين عندنا كيتباع في السوق 1 euro، زوين، كيتعلموا الوليدات سميتهم الاسماء ديال الحيوانات. فانا دابا بنتي عندها عامين ونص، تبارك الله تعرف ليهم. وحتى بالنسبة للكتبه، شفتي ليا الكيكه ديالتي خالي هذا صافي جا جواب. بما ان راجلي ما غيخرج حتى ل3، ما وصلت ل3:30، كذلك ولدي تا هو من الخدمه، ولدي الاخر عنده نهار كامل غادي يقرا حتى ل6، يومين عرفتي صعيبة الصراحه، يومين هو كتبقى كيمشي. شفت الكاميرا هابطه، نبقى هابط راسي. صافي اليوم قلت لكم خذوا واحد ال moment، خذوا واحد الدقيقة على راسكم. فانا تندير الكمبيوتر، جالسة كنشوف واحد الملاوي ديال الشاف اماهري عماري، الشيف عماري، واحد الملاوي زوينين الصراحه، غادي نديرو ونجربوهم ان شاء الله، بين ساهلين. وصافي كما قلت لكم ناخذ قسط ديال الراحة ونجلسوا مع بعضياتنا. نتوما راكم بحال العائلة ديالتي دابا مونسيني. الصباح صراحة فاش كنكون ما كتكون تيكون كلشي في الخدمه، كلشي اللي في الخدمه، اللي في المدرسه، اللي في، كنبقى بوحدي صراحة كيبقى فيا الحال. واخا دائما انا ما عنديش الوقت، زعما في وقت الفراغ ما كاينش، انا جري جري جري. الا ما جيتيش مع الدراري الصغار كتجي مع الدراري الصغار Mamie. Mamie. Oui, mamie. Non. خوت. Mamie. Bye bye. دائما عندك ما يدار، دائما كاين ما يدار. في هاد الايام الاخرى صراحة مع تشغلت معاه هنايا، كنصايب كوزينه وصايبت شوية الدار وداكشي، ما بقيناش كنخرجوا بزاف. صراحة كنحس بشوية الملل. ما كرهتش نسافر، نقدر نسافر، بغيت نمشي لفيرونا، نمشي لبابوش الورا ولا نمشي لفينيسيا ان شاء الله قبل ما يبدا الجو بارد عاوتاني ويبدا الشتا. واخا انا حتى في الحقيقة فاش كيكون الشتا وكيكون البرد كيكون عنده واحد le charme، عرفتي، تولي الدنيا كلها مزوقينها ب les décorations داكشي ديال natale. واخا كاين البرد كتلبسي داك الكبوط وتخرجي وتعاودي تدخلي شي بلاصة سخونة تسخني كاع عمر وقهاوي، سبحان الله حاجة عندها واحد le charme اخرى عاوتاني، يعني كتعيش واحد الحياة اخرى الصراحه. هذا هو الدجاج ديالنا فاش طاب كيفاش كيجي رائع، محمر محمر ومجمر، كيجي زوين، كيطيب رائع، كتجي في هذيك النسمه ديال الخضره. كنتمنى انكم تجربوه، وإلا كانت اول مرة كتدخلوا القناة ما تنساوش انكم تضغطوا على زر ديال الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. تهلاو في راسكم، الى روتين جديد ان شاء الله. Bye bye.